السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم فيديو على واحد بالحرب مالنا، بس شوفوه بيه شوي يعني غرابة بكلاش. طبعا ندخل على راح ندخل عليه وهذا طبعا هاي شوفوا هسه هو هنا بالحرب بيت level قد، شوفوا هاي بيت level قد 5، مو بيته 5 هسه، شوف بيت 5 ندخل عليه، شوفوا هنا 6 6 6 قاع المدينة 6. وشوفوا اللي ما يعرف 6 لو هاي، شوف هاي جوا هنا حشيش. نرجع شوفوا ماكو ماشي. حبايبي لازم يصير بيت مثل هذا، هو هسه بيت مثل هذا، فشي يعني عجيب يعني. هي على هذا الاصفر هي لازم. ايه اقول لك ايه لازم هيك لازم، بس شلون اقول لك هذا الجواز اذا ما يطلع هذا مع بالعيد ان شاء الله اطلع ايران نطلع. شو نقول؟ لا بالعيد شو نقول؟ هي بالعيد هناك نروح نتونس، ثاني يوم العيد نطلع وعادي نطلع نتونس وهاي الوسنه او ذيك المكانات الدور. حبايب شوفوا هسه حبايب هذه الشغلة الثانية هي شوفوا هاي احد الكلانات، شوفوا نكتب شباب. شوفوا هو غير هو من بغداد يصادرونه صدق كذي كلام. انا ارتب لك اياها يوم ما ندخل عليه زين نبحث. شوفوا هذا الله يرحم والديك المو شنو؟ من اكمل الجواز نجي شوفوا عباس اللي فرد واحد يعني قريته عجيبة. هو هذا ويا هذا شوفوا زيارة ما عنده أي جدران، عنده بس مدفع واحد بس، هذا المدفع، وما عنده أي جدران. شوفوا وبيت level 11 حبايب، شوفوا ما عنده أي جدران، بيت level 11، وهذا عنده دفاع واحد ومستوى واحد، ويعني فرشي قريب به هاي القرية، وما عنده أي جدران مثل ما قلت لكم حبايب. شوفوا 11 ملك البربري، 12 8، بس هو يعني بيه غرابة حبايب. وهذا اسم clan هم غريب، وال clan level 10. ندخل على هذا الزعيم مالتهم، نعطيه ملف شخصي. شوفوا حبايب 182 المستوى ماله مال اللعبة مالته 182 جاي تشوفونه. وشوفوا بيت level 4 مدري 3، خلينا نشوفه بيت level ايش قد. شوفوا حبايب شوفوا بيت level 5 ومستواه 182. شفت حبايب يعني هذا ايش قد يدعم، يمكن قاضي كلاش قاعد وبس يدعم بس يدعم بس يدعم إلى أن وصل إلى هذا الحد. هاي المدينة المستوى 50، وشوفوا 182، وال clan المستوى 2، وهاي على حسب الاسلوب. حبايب، bye. لا تنسوا like و subscribe واشتراك بالقناة.